المدرب وليد الركراكي بين على واحد التفاؤل كبير مزيان، حنا عاجبنا الحال، تفاؤل كبير جدا، بحيث انه تايق وعارف، واكثر من هذا رجع ذاك المقولة ديال انه انا اللي غنفوز بكاس افريقيا وما كاينش اللي غيفوز بكاس افريقيا من غيري. مزيان، حنا راه بغينا هذه يكون هذا اعتبر تحدي دايرو لراسو ودايرو حتى الجميع، بمعنى انه حنا قادرين نفوزوا بكاس افريقيا. هادشي يفرح، راه ما غندخلوها لا في انانية ولا حتى في شي حاجة، غندخلوا بانه انسان تايق في اللاعبين ديالو، في القدرات ديالهم، واللاعبين تايقين في القدرات ديالهم. غير هي المعطيات اللي عند المدرب ماشي هي اللي عندنا حنايا. المدرب تيشوف خلال بطوله، المدرب شاف ديك الدار، عطى مثال بانه الكوت ديفوار اهلهم المغرب دخلوا حطوا الصف الثالث وداو الكاس، وهذا الشيء واقع بزاف. الارجنتين خسروا مع السعوديه، وبزاف ديال المباريات اللي ربحت فيهم اظن الكاميرون شي فريق مابقاش عاقل، المهم في كاس العالم والفريق فاز بكاس العالم.